نزهه، فسحه، خرجه، قصره، un plaisir، un spectacle. هذه تصرى في بلادنا، تصرى عند العرب. جاو اشقائنا المغاربه، راح لعب فيهم فريق من الجزائر، وفاق سطيف راح لعب في المغرب مع الرجاء، داوه الفندق 5 نجوم، استقبلوهم بحفاوه وكلوهم مليح. جاو خاوتنا المغاربة داوهم hôtel moins 2 étoiles في العلمه، الناس تسب وتعيط وتغني. هذيك الكرامة والضيافه عندنا في كارطينا. المهم كي خلاص الماتش، la police ضربوا ضيافنا المغاربه، ايا كان السبب، تهاوشوا الرئيس تاع الرجاء والرئيس تاع سطيف، والرئيس تاع سطيف ولا يقول لهم او خليكم تفرجوا. هذه شفتوا تقلق، ما شربش النسبريسو تاعو الحمار تاع سطيف، ولا يقول لهم اليهود اليهود. اولا اليهود اذا كانت سبه معناتها باللي احنا يا سطيف شعب مضياف وكريم، والضيوف اللي يجونا ما نسبوهمش. donc انا باسم السطايفيه الاحرار، خاوتي في المغرب، je vous présente mes excuses، mes plus vives excuses، معذرة على هذا الفعل الشنيع وهذا الكلام البذيء في فم رئيس فريق كرة القدم تاع البلوطة. ثانيا نعطيكم l'information خاوتي، الا من رحم ربي، الرؤساء تاع الاندية الكل يخدموا مع ال secrétaire، donc les dossiers تاعهم هذوك يقولوا لهم ما نخرجوا لكمش خرايبكم، بصح انتم تبقاو تجيريو les masses، تجيريو الشباب هذا. لماذا؟ لان على بالهم باللي كيما يروح يشوف البالو هذيك هي la cocotte-minute، الشباب تاعنا راح ينفجر، بصح البلوطه هي اللي تطربق له هذاك الانفجارات تاع l'explosion تاعو. donc على بالهم باللي راهم حاكمين فريق تاع كره القدم، وفي نفس الوقت حاكمين بزمام l'explosionnage تاع الشارع تاع الشباب. لذلك حمار وجماعته، الا من رحم ربي طبعا، وجوه مهمة جدا لشراء الامن الاجتماعي في الجزائر. هذا من جهه. من جهة اخرى، هذا السيد اللي راهو يقول لخوتنا المغاربة ولا توانسة ولا المصاروه، يقول لهم يا اليهود، نقول له باللي يا سي حمار، كاين واحد في سطيف، واحد اليهودي في سطيف يا مسيو حمار، 300 مستفيد ضحية التزوير في اكبر فضيحة عقارية امام القضاء بسطيف. كاين واحد l'entrepreneur monsieur حمار، باع للناس فيلات فيهم 200 و 300 متر مربع، عندهم 15 سنة و10 سنين، اليوم من هذا ما سلكوش. بداو في 200 ومن بعد واحد 5 سنين ولا 6 سنين ولاو في 400، donc المساحة تاعهم تقسمت على زوج، ومن بعد ولاو في 500، ومن بعد قال لهم زيدوا سلكوا الفلوس. 120 مستفيد يحتجون امام محكمة سطيف والنائب العام يعد بالتدخل. ضحايا تعاونية عقارية يحاصرون مقر ولاية سطيف. يا عمار يا سراق، يا عمار يا سراق، يا عمار يا سراق. شفت يا مسيو حمار، كاين واحد اليهودي في سطيف عنده تعاضديه عقاريه، eh ben زلال الجماعه. وانا اللي انا ن poser لك la question، هذا يهودي ولا ماشي يهودي اللي كلا عرق الناس وفلوس تاع الناس، والعدالة الجزائرية اللي متستره عليه. et comme par hasard خاوتي، comme par hasard، comme par hasard، اليهودي هذا واسمه حمار وهو رئيس تاع وفاق نفط سطيف. وكي راك تسب في اليهود مسيو حمار، القائد الاركان تاع الجيش الجزائري هاو قاعد مع اليهود ويضحك مبتسم. donc attention، راك تسبنا في القائد الاركان، ها هو يضحك مع اليهود.